في استشارات كتير بتجيلي وبتكرر قدامي نفس الحالة بالظبط. أم أو أب بيعملوا كل حاجة صح، بيقرأوا، بيتعلموا، بيحاولوا يغيروا طريقتهم مع ابنهم او بنتهم اللي عندهم ADHD يعني، وبيشوفوا تحسن فعلا يعني، لكن بيجوا بقى عند نقطة معينة كده ويحسوا بالعجز التام. الاقي ام تقول لي مثلا يا انس انا ماشي على كل نصايحك، لكن دلوقتي بيجي بقى اوقات كده ابني او بالذات الولاد يعني يعمل حاجه غلط، يضرب اخته مثلا، يشتمني انا شخصيا، ولما اطلب منه ان هو يتاسف او يعتذر يعني يبص لي كده في عيني ويقول لي لا اسكتي انت خالص، او يشتمها. فطبعا الام بتقول انا وقتها بحس اني فشلت يعني ومش عارف اعمل ايه بقى، يعني اعاقبه ازاي ده؟ فلو الموقف ده بيحصل معاكم يا حبايبي، فانا ان شاء الله تعالى كده عايزكم بس تاخدوا نفس عميق وتسمعوني كويس قوي، لان اللي هقوله لكم دلوقتي ده من باب تجربتي الشخصيه كأب عنده ولاد كلهم ADHD 6، وانا طبعا اتشخصت ب ADHD، قرأت كتير في الموضوع ده وفهمت امور كتير. انا مش طبيب بس هغير نظرتكم ان شاء الله للمواقف دي تماما. اولا انت ام عظيمه، ام محاربه فعلا، وانت مش فاشله ولا حاجه، ما تقوليش على نفسك كده. وعشان نعرف ازاي نتعامل مع المواقف دي لازم الاول نفهم الليه، الواي، ليه بيحصل ده، ليه بيعمل كده اصلا الطفل ده. انا بتكلم طبعا اطفال 5-6 سنين، فاذا طفل عنده 5 أو 6 سنين مثلا يقف يزعق كده لمامته، طفل في السن ده عموما وخصوصا طفل ADHD الفص الجبهي ده اللي هو البريفرونتال كورتكس في مخه، اللي هو الجزء المسؤول عن الفرامل بتاعته والتحكم في المشاعر، لسه ما تكونش تقريبا خالص يعني. فلما يغضب مخه ده بيفصل، يعني المنطقه دي بتفصل تماما، بيدخل في حاله كده اندفاع تام، فالشتيمه بقى والضرب بقى يعني الكلام ده كله في اللحظه دي مش قله ادب ولا اهانه شخصيه ليك كأم طبعا، ولا بيشتم امه بقى وكده، لا، هي مجرد تفريغ شحنه بالنسبه له، شحنه غضب يعني. والاندفاعيه طبعا اللي هي موجوده مع ADHD، لانه ببساطه يا حبايبي هو مش لاقي ادوات يعبر بيها عن اللحظه اللي جواه. طيب نتعامل ازاي بقى؟ ايه بقى العاقبه مش العقاب، ايه العاقبه الصح عشان نوقف السلوك ده من غير ما ندمر نفسيه الطفل؟ انا هديكم بقى 4 خطوات بسيطه ان شاء الله، انا بعتبرهم كده كتالوج السيطره على العاصفه دي اللي بتيجي، وانا جربتهم طبعا في نفسي في مخي مع اولادي. اول حاجه، اياكم تطلبوا من الطفل اعتذار وقت الغضب. ده اكبر فخ احنا كاهالي بنقع فيه، اننا نطلب من الطفل ان هو يعتذر ويقول اسف وهو في قمه الانهيار او قمه العند. مخه في اللحظه دي يا حبايبي مش شايفك اصلا، مش شايف حاجه، مش شايف ان ده ادب وقليل الادب، مش شايف. مخه ده في معركه، والمعركه دي هو اللي لازم يكسبها، فهيرد عليك ايه وهيقول لك اسكتي وهيقول لك كلام صعب يعني. وقت الغضب مفيش رد، مفيش اي نقاش، مفيش طلب اعتذار، مفيش قول اسف، معلش الدنيا ضلمت وانا بتكلم. المهم ان شاء الله تكونوا شايفيني كويس يعني. رقم 2، العاقبة بتاعت الشتيمة بقى والكلام ده هي سحب التواصل. العاقبة الطبيعية لما يغلط فيك يعني مش انك تزعلي ولا تنفعلي ولا انك تضربي، العاقبة هي حرمان من اعظم حاجة هو بيطالب بيها اللي هو انتباهك. فلما يغلط بالاسلوب ده بصيله كده بهدوء تام وقولي له جملة واحدة حازمة: انا ما بسمعش كلام بيوجع، ولما نتكلم باسلوب احسن هرد عليك، ولف في وشك وامشي من هناك. التجاهل التام في اللحظة دي بيوصل لمخه رسالة قوية جدا، اللي هي الاسلوب ده مش هيجيب لك الاهتمام اللي انت بتدور عليه وتبحث فيه في مخك. دي الرسالة. رقم 3، عاقبة بقى اللي هي لما يجي يضرب اخواته. لو ضرب اخته، العاقبة المنطقية مش ضربه هو، العاقبة هي العزل لحمايتها هي. قولي له انت بتضرب، يبقى انت مش هتلعب معانا دلوقتي لحد ما تقدر تمسك ايدك ونفصل، خلاص يفصل تماما من المكان ده لمكان آمن، يكون آمن المكان، ويقعد كده لحد ما العاصفة تهدى خالص عنده. رقم 4 وده الأهم بقى، الاعتذار، إن هو لازم يقول آسف. الاعتذار بيجي طبعا بعد ما العاصفة تهدى زي ما قلت، ومش شرط يكون كلام على فكرة، يعني لما يهدى خالص كده ممكن يكون يعني بس بعد نص ساعة، بعد أكتر أقل كده، ارجعي له أنت قولي له انت كنت زعلان، انا مقدره وفاهمه ده، بس الكلمة دي زعلتني أنا جدا لما شتمك يعني. وهنا بقى في سر صغير كده عن أطفال ADHD، الاعتذار اللفظي المباشر، كلمة يعني أنا آسف بتبقى تقيلة عليهم جدا وبتحسسهم بالعار أو بالخزي أو اسمه ده الشيم يعني. فلو رفض يقول آسف، اقبلي منه الاعتذار بأي شكل تاني، مش لازم الكلمة نفسها. ممكن مثلا يصلح الحاجة اللي كسرها لو كسر حاجة، ممكن مثلا يروح يجيب لأخته لعبتها اللي هو رماها، ممكن يجي يحضنك يعني. ده هو المهم يتعلم
ان هو يصلح الغلط اللي عمله، مش بس يكون بغبغاء يردد اسف وخلاص وهو مش حاسس بيها يعني. فيا كل اب وام بيسمعوني دلوقتي، التربيه مع الاي دي اتش تي دي رحله مرهقه، انا عارف، محتاجه صبر ومحتاجه تكرار عشان نعود ونعلم المخ. فانتوا ماشيين صح، بس محتاجين بس تغيروا العدسه اللي بنشوف بيها دي تصرفات ولادنا. فيا ريت تشيروا الكلام ده لاي اب او اي ام حاسين بقى بالتقصير وجالدين نفسهم واحنا بقى مش كويسين وكده. طمنوهم وقولوا لهم انه العيب مش فيهم خالص، والحل دايما يا حبايبي، الحل بجد بيبدأ بالوعي. بحبكم جدا في الله، أنا أخوكم أنس، نراكم في فيديو القادم إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.